شكد صعبة من تفقد ثقة بإنسان بس هو البقى من تختنق تشتمه. المن تسولف خنقتك والغاثك نفسك شنت تقعد تفضفض يمه. الله. منين تلقى لك وفي. الله. لما يجرحك يعتذر ويرد وصبعه بسنة. اشقد فشلة تشتاق البشر ملشوم قلبك منه. الله الله. اشقد فشلة من تضحك كذب وهنا تجيك الحسرة. ودك تسامح على الغلط قول العفو عما سلف بس شي طيب الكسرة. لا يا ابوي. هنا توصل مرحلة ما تدري شو تقرر بعد بين المحنة وجرحك. والله صحيح. هنا تبكي من القهر وترد تذكره وتضحك. الله. المشكلة دمعك نزل بسبب واحد تنتظر لما تضوجي فرحك. المشكلة دمعك نزل نزل بسبب واحد تنتظر لما تضوجي فرحك. تحاول تكابر والوجع ما تدري وين الضمة. والله صحيح. مثل اليتيم بلا أبو لا أخت عنده ولا أخ والمقبرة تبوق أمه. الله. تحاول تكابر والوجع ما تدري وين الضمة. مثل اليتيم بلا أبو لا أخت عنده ولا أخ والمقبرة تبوق أمه. هنا ضحكتك تختفي أو تقضي الجقارة وتنطفي. الله. بس حرقتك ما.